السلام عليكم ورحمة الله. هل تريد الاحتراف في مجال الخياطة والتطريز؟ اليوم نتكلم كيف نقوم بأعمال تطريز كمبيوتر احترافية، وحنشرحها بالتفصيل من الفكرة حتى التصميم ثم التنفيذ. وحنستخدم تقنية القص بالليزر الحديث بحيث يخرج لدينا منتج نهائي جميل. خلكم معنا. أنا خالد عبد اللطيف، أحد رواد الأعمال في الصين ومؤسس شركة تايلور للمكاين الخياطة والتطريز. خبرتي في هذا المجال أكثر من 15 سنة. ساهمت في فتح أسواق جديدة للعديد من المستوردين، وتربطني بهم علاقة عمل ممتازة جدا وشراكة في جوانب كثيرة. كما أساهم أيضا مع المصانع في الجانب التطويري لأحدث تكنولوجيا الخياطة والتطريز، وتطوير منتجات جديدة تتوائم مع متطلبات العديد من الأسواق العربية والعالمية. حياكم الله من جديد. إذا كنت أول مرة تتابعنا فهذه سلسلة تعليمية لمصممي الأزياء للاحتراف في مجال التطريز، بداية من تعلم طريقة تصميم المطرزات بالكمبيوتر حتى التعرف على الأدوات والمعدات اللي هتحتاجها في تنفيذ مشروعاتك. فإذا كنت مش مشترك في القناة بعد، اضغط على زر الاشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك جديدنا أول بأول، وتابعنا على صفحتنا في مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد في تكنولوجيا ماكينات الخياطة والتطريز. تحدثنا في الحلقة السابقة عن مبادئ وأساسيات التطريز، وتم التعريف على أنواع الماكينات والبرمجيات، وشرحنا كبداية عن ميزات برنامج التصميم داها الذي حنستعمله في شروحات التطريز في سلسلتنا التعليمية هذه. خلونا في البداية نشرح ماكينات التطريز، أنواعها ومكوناته، عشان تدخل في مرحلة التصميم وأنت فاهم لكل تفاصيل الماكينة عشان تعرف تصمم الرسمة بالتطريز. فإذا كنت لا تريد مشاهدة هذه المعلومات يمكنك تمرير الفيديو إلى مرحلة التصميم. تنقسم ماكينات التطريز بالكمبيوتر إلى نوعين، هما ماكينة التطريز بالكمبيوتر المنزلية والصناعية. المكونات الرئيسية لهذا النوعين متطابقة بشكل كبير ما عدا أحجام فريم التطريز وعدد الرؤوس، وكلها تكون مرفقة بشاشة تحكم لتنفيذ تصاميم التطريز في أسرع وقت ممكن. فالمكونات الرئيسية للماكينة هي كالتالي: أولا الرأس، يتكون من ميزان شد الخيط وصندوق عمود الإبرة، حيث يتحرك من اليمين إلى اليسار عشان يتحكم في حركة الإبرة أثناء التطريز، وكذلك دليل الخيط العلوي والسفلي. قاعدة الكروشيه أو بيت المكوك، يتكون من المكوك والكروشيه، وفيها يتم إحكام الغرزة بمساعدة الإبرة والخيط. قاعدة دليل الخيط، ويكون فيها دليل حركة الخيط وحامل البكرة ولوحة التحكم للرأس. جهاز التحكم، يوجد العديد من الموديلات والماركات المصنعة لشاشة التحكم بالماكينة، ولكن أثناء التصميم كلها تعمل بنفس الآلية، ويكون فيها منفذ فلاش أو فلوبي ديسك لنقل أفلام التطريز. عجلة الدورة الرئيسية، وهو العمود الشفت الرابط بين الدورة العلوية للإبرة والسفلية للكروشيه، ويكون موصل بالموتور الرئيسي لماكينة التطريز بالكمبيوتر للتحكم بالدورة. سادسا الفريم، وهو الجزء الرئيسي الذي يحرك القماش لرسم شكل النكشة عليه، وتحرك الموتورات في اتجاهين X و Y، وكذلك هو العامل الرئيسي في تحديد أقصى مساحة ممكن للماكينة أن تعمل عليها. في تصميمنا لهذا اليوم حقيبة يد نسائية، سنبدأ أولا بأطراف التصميم من فروع الأشجار والأوراق كما تلاحظون في الشاشة، ثم سنبدأ في رسم الورود الرئيسية التي من خلالها ستبرز شكل التصميم، ثم في الأخير سنقوم بتصميم عملية قص الليزر ليظهر منتجنا النهائي كأنه مصمم بشكل ثلاثي الأبعاد. أول خطوة هي نقوم باستيراد صورة التصميم المراد تنفيذه. كما نلاحظ في الشاشة نقوم برسم دروينج نحدد فيه حدود وأشكال الديزاين المراد تنفيذه، وقمنا بجعل سماكة خيط الدروينج 0.2 ملم. التأكد من مطابقة حجم التصميم للصورة اللي بنشتغل عليها مع حجم أرضية البرنامج، وذلك قمنا بوضع متر أثناء التصوير بالسكينر، ثم قمنا برسم مربع على شكل 10 سنتيمتر في البرنامج، وطابقنا المقاس في المتر المصور في الصورة مع المربع الذي قمنا برسمه. في حال مطابقة الأحجام تقريبا يتم البدء في تصميم الرسم. الآن من خلال أداة التعبئة في البرنامج نقوم برسم فروع الأشجار وتعديل حوافها لصنع الشكل المقارب في تصميم الصورة. قمنا بعمل مسافة الغرزة الستيتش ديستانس إلى 0.4 باستخدام أداة الرسم الخطية. قمنا بتحديد مسار غرز الإبرة إلى فرع الشجرة الآخر. يجب تحديد منتصف خط الكائن عند تعبئة الفرع، مما تشكل لنا تفاصيل الرسمة بشكل احترافي.
عند الانتهاء من كل كائن والبدء في الآخر، يجب أن تحدد للبرنامج نقطة البداية الذي يمكن للماكينة أن تقوم فيه ببدء رسم الكائن، ثم نقطة النهاية الذي تنتهي فيه في رسم الكائن، من خلال الضغط على الكائن بالزر الأيمن وتحديد خيار Go to Object Last Stitch. يقوم مؤشر الدبوس بتوصيلك إلى آخر غرزة من غرز الكائن. أثناء التعبئة يجب الأخذ بعين الاعتبار عدم كثافة الغرزة في مكان معين حتى تتلافى أي أعطال أو مشاكل أثناء مرحلة تنفيذ التصميم على الماكينة. أثناء تصميم أي لون يجب أن تكون الكائنات مترابطة بخطوط عادية مع تحديد نقاط بداياتها ونهايتها لتلافي أي عمليات قص والماكينة تعمل بنفس اللون. الآن نقوم بتكرار هذه العملية لإكمال تصميم فروع الشجرة. أثناء رسم التطريز يمكن تحديد مدى انحناء الخط من خلال الضغط على الماوس بالزر الأيمن والأيسر. وكما تلاحظون فإن الكائن الذي هو باللون الأسود الباهت يعني أن الماكينة لم تبدأ بعد في تنفيذه، أما الذي باللون الأصلي يعني أن الماكينة انتهت من تنفيذه، وهذه العملية بتحدد حركة سير الماكينة. في حال أردنا تكرار كائن ما بإزاحة معينة، فبالضغط على إعدادة الكائن ثم من خلال تبويب Offset مالتي يتم تكرار الكائن المحدد بإزاحة معينة، فيتم تعريف مسافة الإزاحة بين الكائنين من خلال مربع Offset، أما عدد مرات التكرار من خلال مربع Times، وكذلك يمكننا تحديد اتجاه الإزاحة إلى اليمين أو إلى اليسار. بالنسبة لأوراق الشجرة الأخرى نقوم بالبدء برسم حدود الورقة من خلال رسم كائن لاين دروينج حولها. الآن نقوم بعملية تعبئة ورقة الشجرة من خلال أداة التعبئة، ولكن نريد ورقة الشجرة تكون أكثر واقعية. نفتح إعدادات الكائن من خلال إعدادات Stitch Value وAuto Spelt. يمكننا التلاعب بطريقة توزيع الغرز لخلق أشكال واقعية. بالنسبة للستيتش لينث التي استخدمناها هي 4 ملم. نقوم بحفظ إعدادات الغرزة هذه عشان نطبقها بسهولة على جميع الأوراق الأخرى. نقوم بإكمال رسم الكائنات المتبقية التي تحمل نفس تكنيك التعبئة السابقة. ورقة الشجرة التالية عبارة عن ورقة من طبقتين، نقوم برسمها بطريقة إبداعية حتى تبدو أنها واقعية. نقوم برسم الورقة الخارجية بنفس إعدادات التعبئة السابقة، ثم نقوم برسم الورقة الداخلية، ونقوم برسم فرع هذه الورقة الرئيسية عشان توصل لهذا الشكل الجميل. يجب علينا أثناء أي عملية تعبئة عدم تراكم الغرز، انتبهوا تراكم الغرز في منطقة معينة حتى لا نصيب الماكينة بأي أذى وتكون تصاميمنا أكثر احترافية وواقعية. نقوم برسم الورقة التي صممناها في أماكنها المتبقية ورسم جسور خيوط لها وتحديد نقاط البداية والنهاية. باستخدام أداة رسم الدائرة نقوم برسم الدائرة في نهاية الخطوط وتحديد نقاط بدايتها ونهايتها إلى اتجاه خطوط التوصيل. من خلال عملية الإزاحة والتكرار يمكن لنا رسم 4 خطوط مع بعض وحفظ إعداد الرسم بحيث نستخدمها في بقية الخطوط بشكل أسرع وأسهل. الآن انتهينا من رسم اللون الأول للتصميم والحواف الكاملة لهذا التصميم. الآن راح نروح في تنفيذ الوردات الرئيسية. كالعادة نقوم بعمل رسم دروينج للتفاصيل الخارجية للوردة. والآن برواز الوردة عبارة عن تعبئة زجزاج. يتم توليد الزجزاج من خلال تعديل إعدادات الكائن بتحويل نمط الغرزة من ستيتش تيوب إلى ترابل ران، وبهذا يتم تحويله إلى زجزاج وتعديل إعداداته بعرض 2 ملم بين الغرزة والغرزة، والمسافة بين الغرزة والغرزة 0.4 ملم. نلاحظ أن التعبئة كثيفة نوعا ما، فنقوم بتعطيل هذين الخيارين في الستيتش تايب. كما نذهب لإعدادات الغرزة بجعل مسافة الغرزة الستيتش ديستنس إلى مسافة 0.6 ملم لتخفيف سماكة غرزة الإطار. نقوم بإزالة الغرز المتداخلة في الإطار لأنها تجعل شكل الإطار غير جميل. نقوم الآن بتصميم تفاصيل الوردة الداخلية من خلال تحديد أبعاده برسم دروينج باللون الأزرق، ثم نرسم التفاصيل الداخلية للوردة. نقوم الآن بتحويل الرسم الدروينج إلى ستيتش ديزاين إلى اللون الأصفر وهو اللون الرابع في هذا التصميم، ثم نقوم بعمل إزاحة له مما يشكل لنا لون جديد برتقالي، وهذا اللون هو يعتبر اللون الذي سنستخدمه في القص بالليزر. نقوم بنسخ هذه الوردة الرئيسية وتعديل أحجامها كي تتناسب مع موقعها في التصميم. الآن نقوم بالعمل للورود الرئيسية، فنريد الآن تسلسل أحداث التصميم لها من خلال اللون.
بحيث أن الماكينة بعد الانتهاء من كل لون تقوم بالانتقال إلى اللون الآخر. حتى أثناء التنفيذ للمنتج سيتم وضع قطعة قماش أثناء تطريز التفاصيل الداخلية للوردة. وأخيرا يتم قص القماش من خلال أجهزة الليزر الذي هو اللون البرتقالي في هذا التصميم. بهذا نكون جاهزين لمرحلة التنفيذ. وصلنا الآن للجزء الممتع في هذا الحلقة، واللي حنبدأ فيه مع بعض التطبيق العملي على النظام وعمل تصميم لحقيبة نسائية. حنستخدم فيها تقنيتين، التقنية الأولى هي تقنية التطريز، والثانية هي القص بالليزر. ماكينتنا لهذا اليوم هي ماكينة التطريز بالكمبيوتر المنزلية ماركة تايلور سينسم، ذات الرأس التطريز العادي الوحيد 12 لون، مضاف إليها جهاز الليزر في الجهة اليسرى للرأس. نظام التشغيل في هذه الماكينة داهاو A15 بلس بشاشة لمس بحجم 10 إنش. مقاس الفريم 60 في 120 سنتيمتر. تصل سرعة الماكينة حتى 1200 دورة في الدقيقة كحد أقصى. نظام تغيير الألوان رقمي حديث. تعمل الماكينة بسرعة عالية ودقة متناهية في التنفيذ. يوفر نظام داهاو A15 بلس حلول متنوعة في تحديد مواقع وأبعاد موتور الإكس والواي. بعد أن نقوم بشكل الخيوط اللي حنستخدمها وشد القماش، نبدأ بعدها برفع الديزاين إلى نظام التحكم من خلال توصيل الفلاشة بمنفذ USB. بعدها نحدد الديزاين اللي قمنا بتصميمه. نقوم الآن بإعداد أحجام وأبعاد واتجاهات تنفيذ التصميم على الماكينة. نبدأ الآن بتلوين الديزاين، بحيث نبدأ بتحديد ألوان التطريز العادي الذي هو باللون الأبيض والفضي، ثم بعدها يبدأ عملية القص بالليزر. نحدد قوة القص 15. يمكنك زيادة وإنقاص القيمة حسب سماكة القماش المراد قصه. نثبت نقطة البداية ونقوم بتشغيل الماكينة. تبدأ الآن الماكينة بالرسم بالتطريز العادي لرسم التفاصيل الخارجية للتصميم ورسم الورود الرئيسية. قبل وصول الماكينة إلى مرحلة رسم التفاصيل الداخلية للوردة، يتم وضع قطعة قماش إضافية فوق الرسم السابق. وتبدأ مرحلة القص بالليزر. بعد انتهاء الماكينة من قص الليزر، نقوم بإزالة طبقة القماش العلوية. انتهينا من مرحلة تنفيذ الرسمة على ماكينة تايلور سينسم. خلونا نشوف ايش المنتجات اللي ممكن نسويها بواسطة تقنية التطريز العادي بالكمبيوتر. ختاما، يمكنكم الطلب والاستفسار عن ماكينات الخياطة والتطريز بالتواصل مع فريق مبيعات شركة تايلور من خلال الأرقام المدرجة أسفل الشاشة. وكذلك يمكنكم شراء برنامج داهاو EM-CAD لتصميم رسومات التطريز من خلال الرابط الموجود في صندوق الوصف. إذا أعجبكم الفيديو شاركونا بآرائكم واستفساراتكم في التعليقات، بالإضافة إلى متابعة صفحة تايلور في جميع مواقع التواصل الاجتماعي لمعرفة كل ما هو جديد وحديث في تكنولوجيا الخياطة والتطريز. الحكاية كلها إبرة وخيط، ولنا لقاء آخر في الحلقة القادمة.